السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. إذن هناك تجارب مهمة مر بها إخوة وأخوات فائزين بالمقابلات التي تخصهم، وقد أتمموا الإجراءات. وبالطبع هناك إجراء إداري تحول البعض منهم إليه. هذا بالطبع سوف نوضحه لكم في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة للفائزين والفائزات الذين اجتازوا المقابلة بنجاح وتحصلوا على فيزا القرعة الأمريكية لسنة 2024، نبارك لكم نجاحكم والحصول على القرعة الأمريكية لسنة 2024. أما بالنسبة للإخوة الذين هم طارحون للتساؤل المهم، وبالطبع هؤلاء كذلك أتمموا الموعد والمقابلة، وبعد انتهاء المقابلة انتقلوا إلى إجراء إداري. هنا في هذه الحالة سنجيب بأنه هناك اختلاف بين ملف وملف آخر فيما يتعلق بالإجراء الإداري الذي انتقلتم له. منكم من هو لديه وثيقة ناقصة، منكم من لديه أخطاء فادحة في استمارة الدأس 260، منكم من هو قد طرحت الشكوك في مقابلته يوم الموعد والمقابلة بحكم الأجوبة التي أجبتم بها هي متناقضة مع المعلومات والبيانات التي قمتم بملئها سابقا في استمارة الدأس، ومنكم من لديه غموض وشبهة في ملفه، ومنكم من هو لم يصرح بمعلومات مهمة تتعلق بظروفه الاجتماعية أو الإقامة مثلا في بلد آخر إلى غير ذلك من الأمور المهمة التي هي تخص كل فائز منكم معني بالمقابلة وأتمم المقابلة، وللأسف الشديد انتقل إلى إجراء إداري. إذن في كل الأحوال هناك الاختلافات الموجودة في ملفاتكم التي تحولت إلى إجراء إداري. بالطبع هذا استدعى من ضابط الهجرة أن يقوم بتحويلكم إلى إجراء إداري، وبالطبع هنا سوف يأتي القلق والحيرة لديكم عن هذا الإجراء الذي انتقلتم له وتحولتم له بسبب من الأسباب. المهم هناك تساؤل يطرح: كم هي المدة التي ممكن أن ننتظرها لإنهاء هذا الإجراء الإداري بعد مقابلتنا؟ هنا سوف نجيب بالواضح وبصريح العبارة: بعدما ننهي المقابلة أمام ضابط الهجرة ويتضح لضابط الهجرة بأنه الفائز المعني بمقابلته أي المعني بالأمر لديه خلل في ملفه، هنا في هذه الحالة ضابط الهجرة سوف يقوم بتحويلكم إلى إجراء إداري، ويحق له هذا وله كامل الصلاحية في تحويل الفائز الذي أتمم مقابلته بتاريخها، أي أنه يقوم بتحويله إلى إجراء إداري، ويضطر ضابط الهجرة للاشتغال على هذا الإجراء على اختلاف الملفات. وسبق أنه وضحنا لكم بعض الأسباب، وللتأكيد ذكرنا لكم الأسباب المهمة التي ينتقل بسببها البعض من الإخوة والأخوات الذين هم شاركونا التجربة بتحولهم إلى إجراء إداري يوم الموعد والمقابلة. اعلموا بأنه ضابط الهجرة يوم المقابلة لا يظلم أحدا حين يحوله إلى إجراء إداري. للتأكيد لو أن ضابط الهجرة وجد بأن الملف ليس به شبهة أو مشكل أو عرقلة لقام بمنح الفيزا لكم بدون أي مشكلة، ولكن في بعض الأحيان الملفات المختلفة للفائزين المعنيين بالمقابلة فيها أشياء ممكن هي غير مقبولة أو مطروح فيها الشكوك، مما تستدعي من ضابط الهجرة تحويل المعني بالمقابلة إلى إجراء إداري، وهذا بدون ظلم في حقه يوم المقابلة.
ننتقل إلى المدة التي ممكن أن يأخذها الإجراء الإداري الذي يتعلق بكل فائز منكم. تختلف على حسب الحالة التي سوف نجدها في هذا الملف. بالطبع الملف الذي هو قد طرح سابقا، يوم الموعد والمقابلة بتاريخها أمام ضابط الهجرة. إذا ممكن أن الإجراء الإداري يأخذ أسبوع، ممكن أسبوعين، ممكن أسابيع، ممكن أشهر، على حسب وضع وظروف الملف الخاص بكم، وعلى حسب الأسباب والظروف التي وضحناها لكم في بداية الفيديو، لأن كل ملف سوف نجد حالته في شكل. وللتأكيد بالنسبة لكل فائز منكم يعرف المشكل الذي لديه في ملفه. بالطبع هناك من لم يلتفت إلى الأخطاء الفادحة في استمارة DS، منكم من سقط في المحظور، مثلا وثيقة أو شهادة مثلا قام بتزويرها أي أنها مزورة، ومنكم من لديه مشكل غامض يعرف بالتأكيد ولم يلتفت له ولم يعطيه اهتمام، مما جعله يوم الموعد والمقابلة يقع في المحظور الذي هو غير مقبول بتاتا في قانون الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. إذا بالنسبة لكل من هو قد انتقل إلى إجراء إداري، العمل الذي لازم أن تشتغلوا عليه ما بعد تحولكم إلى إجراء إداري وهو متابعة حالتكم بعد المقابلة، ريثما يعاد فيها النظر أي في المشكل الذي هو في ملفكم، وإن شاء الله أموركم بخير. وفي حالة وثيقة منسية ممكن من بعد إحضارها وإرسالها إلى السفارة الأمريكية لإتمام الإجراءات للحصول على الفيزا، وهناك من سوف نجده قد يصحح مكامن الأخطاء الأخرى بعد الإجراء الإداري، وممكن الحصول على الفيزا. ونقطة مهمة، لازم عليكم الصبر والتريث دائما في الوقت الذي سوف نجده في هذا الإجراء الإداري بعد المقابلة، أي لازم أننا نصبر ريثما تتم الإجراءات بخير وسلام، وممكن أننا نتمم الإجراءات بالحصول على الفيزا على حسب كل ملف والوقت الذي يستغرقه كإجراء إداري. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. وللتأكيد بالنسبة للمدة التي يستغرقها الإجراء الإداري هي مختلفة على حسب ظروف الملف، وهذا الاختلاف هو موجود ما بين ملف وملف آخر. ممكن أن بعض الإخوة أن الإجراء الإداري قد يتأخر إلى أشهر، وهذا لا يستدعي منكم القلق. ومتى يستدعي القلق؟ في حالة أن الإجراء الإداري يجي مزامنة مع اقتراب نهاية السنة المالية وانتهاء إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات. أما حاليا فلا زالت إجراءات الديفي 24 في الأشهر الأولى، وإن شاء الله أموركم بخير وسلام. فقط الصبر والانتظار هو سيد الموقف ما بعد الانتقال والتحول إلى الإجراء الإداري. بالنسبة للإخوة الفائزين والفائزات الذين هم متأكدون من أن ملفاتهم والحمد لله هي مكتملة بخير وليس هناك شبهة أو مشكلة في ملفهم، ورغم هذا انتقلوا إلى إجراء إداري، هنا نؤكد بأن تحولكم إلى إجراء إداري من طرف ضابط الهجرة يوم المقابلة هو لأجل أن يتأكدوا من الأشياء المهمة التي تخص ملفكم. وهذه الأنواع من الملفات لا تأخذ وقتا طويلا كإجراء إداري، فقط يريد أن يتأكدوا من صحة المعلومات والبيانات والشواهد التي هي لديكم والتي قمتم بإرفاقها معكم يوم الموعد والمقابلة، ليس إلا. وبالطبع هذه الأنواع من الملفات لا تأخذ وقتا طويلا، ممكن بضعة أسابيع محسوبة على رؤوس الأصابع، ممكن الإجراءات تتم بخير وسلام وتتحصلوا في الأخير على الفيزا التي تخصكم. إذن لا داعي للقلق. وللتأكيد متى ممكن
للفائز عندما يتحول إلى إجراء إداري يستدعي منه القلق، في حالة أن المشكل هو وارد في الملف الذي يخصه. بالطبع هناك أشياء غير مقبولة في ملفه على كل الأصعدة، هناك أوراق ناقصة، هناك تزوير إلى غير ذلك من الأشياء. هنا بالطبع ممكن هذا الملف في حالة صاحبه تحول إلى إجراء إداري ممكن أنه لن يتحصل على الفيزا. وبالطبع أنتم تعرفون فحوى ملفاتكم، هل ملفاتكم مكتملة أم غير مكتملة؟ كل فائز منكم يعرف هذه الأشياء. بالطبع أي فائز عندما يتحول إلى إجراء إداري بالطبع هناك أشياء متضحة له، بغض النظر بعض الإخوة الذين هم يطرحون التساؤل أننا يعني الملف هو مكتمل ورغم هذا انتقلنا إلى إجراء إداري. هؤلاء بالطبع لازم أن يطمئنوا، ولكن الذين ليس لديهم ثقة في ملفهم، أي أنهم يعرفون بأنه فيه يعني مشكل، بالطبع هؤلاء ممكن أنهم يقلقوا على مسار ملفهم مستقبلا، ممكن أنهم لن يحصلوا على يعني الفيزا ما بعد يعني الانتقال أو التحول إلى إجراء إداري. أتمنى أن تكون هذه النقاط كذلك واضحة. إذا للخلاصة، ما على كل من انتقل إلى إجراء إداري إلا أن يعرف ما له وما عليه لمتابعة ملفه إلى أن يصل إلى بر الأمان. وكذلك أكدنا لكم بأن المدة والوقت الذي يستغرقه الإجراء الإداري يفرق ما بين ملف وملف آخر، وهذا بالطبع ملموس وواضح. وكذلك نؤكد ما عليكم إلا بالصبر إلى أن تصلوا إلى بر الأمان. وبالطبع هنا ضعوا في الحسبان بأنه يعني يوم الموعد والمقابلة ليس هناك من ظلم، لأنه في حالة أنه وجدنا بأن الملف والحمد لله لا يستحق يعني المتابعة من بعد، أي أننا لا نقوم يعني بتحويل صاحبه إلى إجراء إداري، بالطبع هنا سوف تتم الأمور بخير وسلام وسوف تمنح الفيزا للمعني بالأمر. نعم هناك بعض الفائزين ممكن أننا نقوم يعني بتحويلهم إلى إجراء إداري يعني في حالات استثنائية رغم أن ملفهم مكتمل، ولكن تطرح بعض الشكوك لدى ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة، ويقومون يعني بتحويل هذا الشخص إلى إجراء إداري ريثما يتحقق من معلوماته، وإن شاء الله هذا سوف يتحصل على الفيزا. أما المشكل الكبير هو للذين يعني ملفاتهم يعني سوف نجد بها مشاكل عديدة، هؤلاء ممكن ما بعد الإجراء الإداري أنهم لا تمنح لهم التأشيرة. وفي حالة إن شاء الله لديكم أسئلة تتعلق بالتساؤل المطروح من طرفكم والذي يخص الإجراء الإداري فمرحبا بكم جميعا. وعلى العموم الإجراء الإداري نعتبره مرحلة مصيرية ما بعد إنهاء المقابلة بتاريخها، ونؤكد بأنه يقلق متى يقلق في حالة أن الملف فيه شبهات إلى غير ذلك، وفي حالة أن الملف مكتمل فما عليكم إلا الاطمئنان. وكذلك اعلموا بأنه الأغلبية الذين يعني ينتقلون إلى إجراء إداري يوم الموعد والمقابلة غالبا في الأخير يتحصلوا على الفيزا، والقلة من الذين ينتقلون إلى إجراء إداري هنا القلة منهم ممكن أنهم ترفض لهم الفيزا، وبالطبع الأسباب هي مختلفة، وسبق أن وضحنا المشاكل التي هي في الملف هي التي تتسبب في رفض الفيزا ما بعد الإجراء الإداري. وسوف نجد المشكل هو كبير لا يمكن التسامح معه، وهذا كله موضوع قانون صارم يتعلق بالإجراء الذي هو ينتقل له كل من هو مقدم على القرعة العشوائية الأمريكية. وبالطبع الفائزون من الذين هم قدموا سابقا على القرعة الأمريكية وبالطبع لديهم موعد ومقابلة بتاريخها،
واتضح بأنهم لا يستحقوا الحصول على الفيزا. إذن وضحنا لكم نقاط مهمة تتعلق ببرنامج اليوم. نتمنى لكم جميعكم التوفيق، وكذلك نبارك من جديد للإخوة الذين مرت أمورهم بسلام وتحصلوا على الفيزا، وإن شاء الله الإخوة الذين هم لاحقين نتمنى لكم التوفيق في مناسبة قادمة. وكذلك ضعوا في الحسبان بأن القرعة الأمريكية هي في مسار منظم، ونتمنى للجميع التوفيق والسداد في حياتكم، ونتمنى لكم تحقيق الحلم الأمريكي جميعكم بدون استثناء. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأشكر جزيل الشكر الإخوة الذين شاركونا التجربة التي مروا بها، ونتمنى لكم التوفيق، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.